السلام عليكم. ان شاء الله غادي نديرو لا سويت ديال ليكزامان 2009 سيسيون نورمال اللي كيهضر لي على لي زانتيغرال. نمشيو ليكزارسيس نيميرو 4 اللي بطبيعه الحال قلنا كيدوي على لي زانتيغرال. عطاونا دو دوني، عطاونا واحد لانتيغرال اي ولانتيغرال جي، داكوغ، بجوجهم من موان 2 جوسكا موان 1. لا بروميير كيسيون اللي طلبوا مني هنايا 1 ا قالوا لي vérifier que vérifiant que quel que soit x appartenant à R, l'ensemble de définition de l'année, R sauf le nombre moins 3 vient privé de moins 3. Je n'ai pas besoin de x sur x plus 3 est égal à 1. Je n'ai pas besoin de 1 moins 3 sur x plus 3. هذه la question. دونك هنا راه ساهل بطبيعه الحال، باش ننطلق هنا توصل لهذه ولا تنطلق من هنا الطرف توصل لهذا، ماخذ بحال الا انطلقتي من هنا لهنايا كتسمى اكريتور ريدويت، يعني كتابه مختصره اللي كتكتب على هذا الشكل هذا. يعني الا عندك شي فورم على هذا الشكل هذا ركزوا معايا مزيان، هاي ا اكس بلس بي سور سي اكس بلس دي، بغيت ترجع على شكل الكتابه كدير الفا بلس بيتا سور سي اكس بلس دي، داكا صافي. الفا راه عندها الكتابه ديالها وبيتا عندها الكتابه ديالها، حنا ما كيبناش هادشي قريناه ديجا في طرونكوما. دونك كاينه الفا وكاينه بيتا، حنا غنطلقوا غير من هاد الطرف نوصل لهذا، داكا. نجيو هنايا بالنسبه لا كيسيون راه ماشي شي حاجه صعيبه. اون 1 موان 3 سور اكس بلس 3 est égal، هنا غتعطينا اكس بلس 3 موان 3 سور اكس بلس 3. هادو دو نومبر كي سون اوبوزي، بقات لي اكس sur x plus 3. انا وصلت لها ما كاين حتى شي مشكل، صافي مزيان. حاولوا تركزوا معايا في الفهم. دونك نجي لهاد المساله هنايا، قالوا لي في لا كيسيون نيميرو 2 طلبوا مني قالوا لي مونطري مونطرون كو عطاونا الانتيغرال اي هو 1 موان 3 ln 2. قالوا لي مونطري كو اي est égal 1 moins 3 ln de 2. هذه la question اللي باغيين. مزيان نجيو لهاد المسألة. on a déjà l'intégrale i. on a i ها هو l'intégrale مناش من moins 2 jusqu'à moins 1 ديال x sur x plus 3 fois d de x، داكوغ. وهاد الكتابة قلنا راه كتساوي هي هاد الكتابة هادي. دونك يمكن ليا نقول l'intégrale من moins 2 jusqu'à moins 1 ديال 1 moins 3 sur x plus 3 شي كامل فوا دي دو اكس est égal. نقسمو هادشي هذا مكاينش مشكل باش نبسطو من موان 2 جوسكا موان 1 ديال 1 فوا دي دو اكس موان لانتيغرال من موان 2 جوسكا موان 1 ديال 3 سور اكس بلس 3 فوا دي دو اكس. هاد 3 تا هي برزطاتنا، نقدر نخرج على برا ونخلي هنا واحد، كلشي واضح. ونجيو هنايا شحال البريميتيف ديال واحد بطبيعة الحال راه هو اكس، مناش من موان 2 جوسكا موان 1 موان 3. ها هي شحال لا ديريفي ديال 3 0 لا ديريفي ديال اكس سي 1. دونك لا ديريفي ديال الدينوميناتور راه هو النيميراتور. يعني كتفكرنا القاعده هاي كتفكرني فيها المساله هادي او بريم سور او، يعني البريميتيف ديالها مباشره راه هي الان ديال لا فالور ابسولو دو او، داكوغ. نجي هنا غتعطينا هي الان ديال لا فالور ابسولو دو اكس بلس 3 مناش من موان 2 جوسكا موان 1. صافي نحسبو نعوضو بالفوقاني بطبيعة الحال. موان 1 موان 2 سي بلس 2، ها هي عاد موان 3. الان نعوض عاوتاني بالفوقاني موان 1 بلس 3 سي موان 1 بلس 3 سي 2. دونك قالت لي عطاتنا ln دو 2، ها هي عاد نعوض موان 2 موان 2 بلس 3 سي 1 ln دو 1 سي 0 يعني موان 0. صافي 2 الا نقسم منها 1 تبقى عندي 1، ها هي. وهنا موان 3 ln دو 2 موان 3 ln دو 2. هذه الكتابه اللي باغيين، ها هي اي تيغال 1 موان 3 ln دو 2. هادشي اللي وصلنا ليه. يمكن ليا دابا ندوز لا كيسيون نيميرو 2. قال لي مونطري à l'aide d'une intégration par partie que j est égal à moins i, d'accord. Alors pour la question numéro 2 قال لي à l'aide d'une intégration par partie montrer que j est égal à moins i. يعني غنستعملو هنا المكامله الاساسيه. لاش لهاد الجي اللي عطينا هنا وخصنا نوصلو ناقص اي. ديجا راه حسبناه، لقينا السؤال الاول اللي هو 1 موان 3 ln 2
خاص تعطيك انت موان اي، يعني خاصها تعطيك موان 1 بلس 3 الان دو 2. يعني هو الجواب اللي خصو يعطينا في الاخر. صافي مزيان. بالنسبه للانتيغراسيون باغ بارتي اول حاجه نكتبوا جي. اون ها هي اون جي est égal l'intégrale من موان 2 جوسكا موان 1 ديال اش؟ ديال ln ديال 2x بلس 6 فوا كوا فوا دي 2 x. نجيو هنايا كناخدو بطبيعه الحال وحده كنعتبروها بريميتيف وحده كنعتبروها ديريفي، وهذيك اللي اعتبرنا بان بريميتيف خصنا نقلبوا على ديريفي ديالها، واللي اعتبرتها ديريفي خص تقلب على البريميتيف ديالها اللي هي في. داكوغ. هنا حنا دابا غادي نعزلو. هنا راه كاين بحال كاينه ا مضروبه في الان، دونك ضروري تاخد الان كون فونكسيون برينسيبال. الان ديال 2x بلس 6 على حسب هذيك لا تكنيك، ماشي قاعده كيف قلت لكم، هذيك لا تكنيك ديال البيسك ولا بيان البيكس بحال داكوغ على حسب السين والكوس. نجيو هنا الان ديال 2x بلس 6 الا بغينا لا ديريفي ديالها بطبيعه الحال ها لا ديريفي اللي باقي ما عارفش 2x بلس 6 سور 2x بلس 6 كنكتبوها هذا في البسط وفي المقام. اللي في البسط طبيعي الحال كنشقوه، اللي في المقام لا. دونك نجيو هنايا لا ديريفي ديال 6 راه هي صغيره ولا ديريفي ديال 2x سي 2، دونك عطاتنا 2 سور 2x بلس 6. بغيت تخليها كخليها، بغيتي تزيد تختازل، يعني غتعمل لتحت بجوج، يعني غتبقى لك الفوق واحد ولتحت غادي تعمل ديجا بجوج، غتبقى ليا اكس بلس 3. هذه هي الكتابه اللي عطاتني. ها صافي مزيان. وهنا اش غادي ناخذو؟ الا خديتي هنا الواحد بيان، شنو هي الاصليه ديال واحد؟ راه هي اكس. دونك ولاو عندي دو فونكسيون بريميتيف اي دو فونكسيون ديريفي. شنو غادي نجي هنايا نكتب اون او بيان دونك جي ات ايغال، غادي ناخذ لا بارتي الاولى اللي هي اش؟ هذا فهذا، يعني هادو دي فونكسيون بريميتيف كيكونوا اونتر لي كروشي. داكوغ. اكس ln ديال 2x بلس 6 هكذا مناش من موان 2 جوسكا موان 1 عاد موان لانتيغرال من موان 2 جوسكا موان 1 ديال هاد لابارتي في هاد لابارتي، يعني اكس واحد على اكس زائد 3 غتولي هي اكس على اكس زائد 3 هي اكس سور اكس بلس 3. داكوغ. شي كامل فوا دي دو اكس. مزيان. غنجيو هنايا هادي هي اكس ln ديال 2x بلس اكس بلس 6. مزيان. مناش من موان 2 جوسكا موان 1 عاد موان هاد الانتيغرال واش حسبناه ولا لا؟ ديجا حسبناه. هاهي اكس سور اكس بلس 3 هاهي اكس سور اكس بلس 3 من موان 2 جوسكا موان 1 هو اي، يعني هذا هي موان اي. ها هي داكوغ. دونك نجيو هنايا غنحسبو دابا غير هذا هو اي ديجا لقيناه، يعني عندنا لا فالور ديالو حنا نخليوها موان اي. نجيو هنايا نحسبو هاد العجباله اش عطينا هنايا. نبداو بموان 1. موان 1 فوا 2 سي موان 2. 4 موان 2 4 موان 2 سي 4. داكوغ. عطاتنا الان دو 4 وهنا موان 1، دونك هي موان الان دو 4. ها وحده هو الاقواس عاد موان. غنعوضو دابا بموان 2 مع الموان اللي هنا غتولي بلس. ركزوا معايا هنا عاوتاني غتعطينا موان 2 فوا 2 غتعطينا سي 4 سي موان 4 اي 6 موان 4 سي 2. نعاود قلنا هنا غادي نديرو موان 2 فوا 2 سي موان 4 6 موان 4 سي 2. داكوغ. وهنا عطاتنا ديجا واحد الموان مع واحد الموان عطاتنا بلس، دونك هي 2 ln دو 2. مزيان. عاد موان اي. نعاود عافاكم باش كلشي يستوعب الا زربت ولا شي حاجه. قلنا غادي نعوضو بالموان 1. الا عوضتي بموان 1 هنا هاهي، وهنا عوضتي بالموان 1. موان 1 فوا 2 سي موان 2. موان 2 بلس 6 شحال؟ سي 4. هي موان الان دو 4. هاهي حسبنا الاولى. عاد موان ديال القاعده مع الموان اللي غادي تعوض بها هاد الاكس اللي غتولي بلس، وهادي عوضتيها ب 2 ها هي حيت كنا عوضناها بالموان مع الموان قلنا ديال القاعده ولات هي 2. وهنايا غادي نديرو موان 2 فوا 2 سي موان 4 6 موان 4 سي 2. بقات لي الان دو 2 هاهي. مزيان. غادي نديرو موان الان دو 4 وهاد 2 غتطلع لهاد الجهه هادي. عندنا الحق غتولي هي بلس الان دو 4 حيت 2 على بيسونس 2. صافي مزيان. عاد موان اي غتمشي ليا الان دو 4 مع موان الان دو 4 غتبقى لي في الاخر هذيك موان اي. فعلا لقينا جي تيغال موان اي. تجي هنا تكتب دونك d'après quoi l'intégration par partie on a trouvé que j est égal à quoi est égal à moins i. هذه هي لا كيسيون. كاين اللي كيمشي شنو يدير؟ كيمشي يعوض هاد اي بالقيمه ديالها ويبقى يحسب عاوتاني يخرج لا فالور. صافي راه هاي انت ما تعوضش. انا كنوريك التكنيك كيفاش تخدم. المهم هذا هو ليكزارسيس نيميرو 4 ديال ليكزامان 2009 سيسيون نورمال ديال لي زانتيغرال. دابا ان شاء الله في الفيديو الاخر غادي نديرو ليتود دو لا فونكسيون ان شاء الله. ولا عندي شي سؤال بطبيعه الحال حاولوا عافاكم تفرجوا في الفيديو. الله السلام عليكم.